السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في هذا الفيديو غادي نخدموا التمرين التالي: حل المعادلات التالية. résoudre les équations suivantes. المعادلة الأولى x زائد 3 الكل أس 2 تساوي x زائد 3 عامل ل x ناقص 2. المعادلة الثانية 9x أس 2 ناقص 5 تساوي 0. المعادلة الثالثة x أس 2 ناقص 7x زائد 12 تساوي 0. x زائد 3 الكل أس 2 تساوي x زائد 3 عامل ل x ناقص 2. كما كنلاحظوا في هذه المعادلة عندنا x زائد 3 الكل أس، واش غادي نستعملوا المتطابقة الهامة الأولى باش نشروا هذا الشيء؟ غتولي عندنا x أس 2 راه مشكلة. إذا كاين شي حاجة هنايا مرتبطة. لاحظوا عندنا x زائد 3 وكاينه x زائد 3 معاود هنا، إذا كاين واحد العامل المشترك. إذا جيد، مادام كاين عامل مشترك إذا خصنا نعملو. إذا غادي نجيبو هذا العامل الطرف الأيسر. لاحظوا جيدا، ملي كنجيبو حد من طرف لطرف نغير إشارة. هذا راه الإشارة ديالو موجبة، إذا غادي نجيبوه الطرف الأيسر غادي نغيروا الإشارة يولي ناقص. إذا x زائد 3 الكل أس 2 غنديروا له ناقص، غادي نجيبوه للطرف الأيسر غنديروا ناقص x زائد 3 عامل ل x ناقص 2. والطرف الايمن اش غيبقى لينا؟ الا جبنا حيدنا هذا من الطرف الايمن غيبقى لينا صفر. اذا فوالا هاد x زائد 3 الكل أس 2 راه هي x زائد 3 عامل ل x زائد 3 a زائد b الكل أس 2 هي a زائد b عامل ل a زائد b. اذا ناقص x زائد 3 عامل ل x ناقص 2 تساوي صفر. فوالا دابا بان لينا العامل المشترك. العامل المشترك شنو هو؟ هو x زائد 3. ها هو، حنا غادي نأطروه هنايا، نأطرو حنا العامل المشترك. ودابا ملي غادي نأطرو العامل المشترك غادي نكتبو، غادي نعملو بالعامل المشترك اللي هو x زائد 3. اذا x زائد 3 عامل، شنو بقى لينا؟ نساو هذاك الشيء اللي أطرنا، بقات لينا x زائد 3 ها هي، وهنا شنو باقي؟ باقي ناقص، كتب ناقص، باقي عاوتاني x ناقص 2 ولكن كتبوها بين الأقواس. جيد. إذا x زائد 3 عامل، دابا نحيدو المعقوفات نديرو x زائد 3، غادي نحيدو الأقواس مسبوقة بناقص، إذا نغيرو الإشارة ما بداخل الأقواس. x غتولي ناقص x ناقص 2 غتولي زائد 2 كتساوي الصفر. معذرة أنا نسينا الصفر. إذا هذه x زائد 3 عامل، عندنا x ناقص x كنختازلو به يساوي الصفر. 3 زائد 2 شحال كتساوي؟ كتساوي 5. إذا x زائد 3 في 5 كتساوي صفر. شنو المعنى ديالها؟ هي 5 عامل ل x زائد 3 تساوي الصفر. 5 عامل ل x زائد 3 تساوي الصفر. واش غادي نطبقوا قاعدة معادلة جداء منعدم اللي درنا ax زائد b عامل ل cx زائد d كتساوي الصفر؟ كنقولوا ax زائد b تساوي الصفر أو cx زائد d تساوي الصفر. هاد العامل الأول والعامل الثاني راه بجوج فيهم x، فيهم المجهول، ولكن حنا في هاد الجداء راه ما عندناش، راه عندنا 5 ما عندناش 5x. لو كان عندنا 5x عامل ل x زائد 3 تساوي صفر نقولوا 5x تساوي الصفر أو x زائد 3 تساوي صفر. ولكن هنا عندنا عدد. نفترضوا مثلا خذ واحد المعادلة ax تساوي الصفر، بحيث a عدد معلوم نعوضوا a مثلا بالعدد 2. إذا x تساوي الصفر. شنو المعنى ديال هذه المعادلة؟ المعنى ديالها أن x يساوي الصفر، حيت راه جوج كيخالف الصفر. إذا في هذه المعادلة شنو غادي نديرو؟ غادي نستنتجو، غنقولوا إذا شنو هو اللي كيساوي الصفر؟ ماشي 5 لا يساوي الصفر. إذا x زائد 3 مباشرة يساوي الصفر. إذا غادي نردو 3 للطرف الأيمن غتولي ناقص 3. جيد. إذا x يساوي ناقص 3. إذا ناقص 3 حل للمعادلة. حنا نديرو التأكد، نعوضو x بناقص 3 في المعادلة. إذا ناقص 3 زائد 3 الكل أس 2 اللي شحال كتعطي لنا؟ هي صفر أس 2 اللي كتعطينا صفر. أصلا هذه غتعطينا صفر. غنعوضو ناقص 3 في الطرف الأيمن ديال المعادلة. ناقص 3 زائد 3 عامل ل 3 ناقص 3 معذرة ناقص 2. ناقص 3 زائد 3 راه هي أصلا كتعطينا صفر. صفر في عدد ناقص 5 راه هو صفر. إذا ناقص 3 حل للمعادلة.
بالتالي كنكتبوا اذا حل المعادله اكس زائد 3 ال كل اس 2 تساوي اكس زائد 3 عامل اكس ناقص 2 هو ناقص 3. بالنسبه لهذا الجداء كاينه طريقه اخرى، نشروا مثلا 5 عامل اكس زائد 3 صفر هي 5 اكس زائد 15 هي هكذا، هي 5 اكس زائد 15 تساوي الصفر. غادي توصلوا لنفس النتيجه، 5 اكس تساوي ناقص 15. غادي نقسموا طرفي المعادله على العدد 5، اذا ناقص 15 على 5 اللي كتعطينا في التالي ناقص 3. يعني وصلنا نفس النتيجه الى نشرنا، ولكن ممكن دايركتومون نكتبوا اكس زائد 3 تساوي صفر. المعادله 9 اكس أس 2 ناقص 5. لاحظوا جيدا عندنا هنا مربع، عندنا اكس أس 2. جيد. هذه المعادله، هذا التعبير هذا الطرف الايسر فيه حدين. واش غادي نفكروا نشوفوا اكس أس 2 نقولوا هذه معادله من الدرجه الثانيه، ولكن حنا غادي نفكروا في التعبير، حنا خدامين في معادله من الدرجه الاولى. هاد اكس أس 2 مزيانه، اذا 9 يقدر نردوه على شكل مربع، يعني شي عدد أس 2، لان 9 هي 3 أس 2، اذا هاد 9 اكس أس 2 هي 3 اكس الكل أس 2. جيد. ولكن هاد 5 حنا راه بغينا نردوه هاد التعبير على شكل المتطابقه الهامه الثالثه ا أس 2 ناقص ب أس 2 اللي كتساوي ا زائد ب عامل ل ا ناقص ب. غادي نكتبوها هنايا باش تبان لكم ا أس 2 ناقص ب أس 2 كتساوي ا زائد ب عامل ل ا ناقص ب. اذا خصنا نحولوا هاد 9 اكس أس 2 على شكل ا أس 2، هاد 9 راه نورمالمون هي 3 في 3 اللي هي 3 أس 2 في اكس أس 2 هكذا، اللي في التالي عندهم نفس الأس اللي هو 2، إذا هي 3 اكس الكل أس 2. جيد. وهاد 5 واش كاين شي عدد أس 2؟ شنو هو العدد أس 2 كيعطينا 5؟ ما هو العدد اللي نرفعوه أس 2 يعطينا 5؟ ما هو العدد اللي نرفعوه أس 2 يعطينا ا؟ هو جذر مربع ا الكل أس 2 بشرط ان يكون ا عددا موجبا. اذا هنا جذر 5، اذا هاد 5 غنديروا ليها جذر 5 الكل أس 2 بكل بساطه. دابا غادي نطبقوا المتطابقه الهامه الثالثه لتعميل هاد التعبير. 3 اكس الكل أس 2، 3 اكس الكل أس 2 ناقص جذر مربع 5 الكل أس 2 تساوي صفر. هنا شنو هو 3 اكس، وب شنو هو جذر 5. اذا سالينا غنعملوا ا زائد بي، قلنا 3 اكس، بي شنو هو جذر 5، غنديروا زائد جذر مربع 5 بكل بساطه. نحلوا اخواص اخرين، هو 3 اكس ناقص بي غنديروا ناقص بي هو جذر 5، اذا نديروا جذر 5 تساوي صفر. فوالا دابا لقينا المعادله ديال جداء منعدم ا بي او ا اكس. لقينا المعادله ا اكس زائد بي عامل لسي اكس زائد دي تساوي الصفر. المعنى ديالها اما هذا يساوي الصفر او هذا يساوي الصفر، هذه المعنى ديالها. اذا غنكتبوا حنا اذا 3 اكس زائد جذر مربع 5 تساوي الصفر، او هذا عاوتاني يساوي الصفر، واحد منهم يساوي صفر، او 3 اكس ناقص جذر مربع 5 يساوي الصفر. ودابا شنو خصنا نديروا؟ غادي نحلوا المعادلتين بكل بساطه. غادي نحلوا المعادله الاولى 3 اكس زائد جذر 5 تساوي الصفر. حنا المجهول او الحد اللي فيه المجهول هو 3 اكس، غنخليوه في الطرف الايسر، غنحولوا الاعداد للطرف الايمن. جذر 5 عدد موجب غنديروا للطرف الايسر، الطرف الايمن معذره، غادي نغيروا الاشاره، اذا ناقص جذر مربع 5 او 3 اكس ناقص جذر مربع 5 تساوي صفر. المعنى ديالها 3 اكس ناقص جذر 5 نردوها للطرف الايمن، غادي نبدلوا الاشاره، كان عندنا اشاره سالبه نديروا دابا اشاره موجبه، اذا عدد موجب جذر مربع 5. عندنا 3 اكس تساوي ناقص جذر مربع 5، اكس مضروب في عدد 3، اذا خصنا نقسموا طرفي المعادله على عدد 3 تساوي ناقص جذر مربع 5 على 3، او 3 اكس على 3 تساوي جذر مربع 5 على 3. انا راه غير كندير هادشي للتبسيط، اما تقدروا ديروا مباشره، ديروا اكس هكذا ديريكتومون، اكس يساوي ناقص جذر مربع 5 على 3. ما تحتاجوش ديروا 3 اكس على 3 تساوي ناقص جذر مربع 5 على 3، غير كنديرها للتبسيط. هاد 3 على 3 راه كتمشي كنختزلوا بها، او 3 اكس على 3 راه كنختزلوا ب3 بطبيعه الحال، هي اكس تساوي جذر مربع 5 على 3. اذا فوالا لقينا شحال ديال الحلول، راه كاين جوج ديال الحلول.
معادلة جداء منعدم فيها جوج الحلول. إذا للمعادلة كنقولوا للمعادلة حلين هما شنو؟ ناقص زيد مربع. كتبقاو بداو بالعدد السالب، ناقص زيد مربع 5 على 3، وغتكتبوا هو راه قبيله كنقولوا أو، ولكن ملي كنكتبوا الجملة كنقولوا للمعادلة حلين هما. الحل الأول هو الحل الثاني اللي هو جذر مربع 5 على 3. ولا بغيتو تأكدوا غتجيو تعوضوا في المعادلة. ها 9 إكس أس 2 ناقص 5، غادي نعوضوا إكس مثلا بجذر 5 على 3 ونشوفوا واش نوصلوا لهاد الصفر، واش تعطينا صفر. غادي 9 في جذر إكس غنعوضوه بجذر 5 على 3 الكل أس 2 ناقص 5. اش غتعطي لينا؟ ها جذر 5 على 3 جذر 5 الكل أس 2 هي 5، 3 أس 2 هي 9. إذا 9 في 5 على 9 كنختازلوا ب9 كتبقى لينا 5، و5 ناقص 5 غتعطينا صفر. وحتى إلا درنا ناقص جذر مربع 5 على 3 راه ناقص جذر مربع 5 على 3 الكل أس 2 ناقص كتمشي مع الأس لأن الأس عدد زوجي. المعادلة الثالثة إكس أس 2 ناقص 7 إكس زائد 12. غادي ندير لكم جوج الطرق. غادي ندير لكم طريقة غادي نعملوا هذا التعبير إكس أس 2 ناقص 7 إكس زائد 12 في الدرس ديال النشر والتعميل والمتطابقات الهامة. كنا كنعملوا كنعطيكم واحد التعبير معين كنقولوا لكم عمل التعبير التالي مثلا او يساوي اكس اس 2 كذا. ودابا عاطيك معادله. اذا حنا غنعملوا هذا التعبير، هذا التعبير على شكل المتطابقه الهامه. اش من المتطابقه الهامه؟ عندنا ناقص، عندنا 3 ديال الحدود. اذا المتطابقه الهامه الثانيه ا اس 2 ناقص 2 في ا في بي زائد بي اس 2 اللي كتساوي ا ناقص بي الكل اس 2. غنوريكم الطريقه الاولى ديال باستخدام المتطابقه الهامه، وغادي نوريكم واحد الطريقه اخرى نطلعوا فيها العامل المشترك في هذا التعبير. اذا اكس اس 2 هي ا اس 2 جيد. اذا هاد ا ديال المتطابقه الهامه شنو هو اكس. ما عندناش مشكل غنكتبوه اكس اس 2. حنا غادي نتبعوا التعبير ديال المتطابقه الهامه. غادي نديروا ناقص 2 في ا. راه قلنا ا هو اكس، غنكتبوا اكس ديالنا. التعبير شنو عندنا هنا في هذا التعبير؟ عندنا ناقص 7 اكس. حنا كتبنا اكس وهاد 7 خصنا نكتبوها، ولكن الا درنا 2 في اكس في 7 راه تعطينا 14. حنا عندنا غير 7 اكس هنايا 14 اكس. اذا خصنا نقسموا على جوج، لان جوج على جوج كتمشي. اذا ناقص اكس في 7 اللي هي ناقص 7 اكس. مزيانه. دابا هاد 7 على 2 اللي كتبنا راه نورمالمون راه هي بي. لاحظوا جيدا راه هو اكس والبي هو 7 على 2. اذا خصنا ضروري نديرو بي اس 2 اللي هي 7 على 2 الكل اس 2. جيد. ولكن دابا غنديروا واحد الكونترول فيريفيكاسيون. اكس اس 2 مزيانه كاينه في التعبير. ناقص 2 في اكس في 7 على 2 هي ناقص 7 اكس. مزيانه راه كاينه في التعبير، كاينه عندنا. هاد 7 على 2 الكل أس 2 شنو هي؟ هي 7 أس 2 اللي هي 49، 2 أس 2 هي 4. واش حنا في التعبير ديالنا عندنا 49 على 4؟ ما عندناش، عندنا 12. حنا نجيبوا هذيك 12 ديالنا نكتبوها هنا. تعرفوا واش غادي نديروا؟ اذا هاد 49 على 4 زايده نقصوها هنايا وهنا. اذا هاد 7 على 2 الكل أس 2 زيدوا ديروا ناقص 7 على 2 الكل أس 2. جيد. ودابا لاحظوا هاد التعبير من هنا حتى لهنا على شكل متطابقه الهامه الثانيه ا اس 2 ناقص 2 ا بي زائد بي اس 2 كتساوي ا ناقص بي الكل اس 2. غادي نعملوها. اذا ا هنا هو اكس وبي شنو هو 7 على 2. اذا اكس ناقص 7 على 2 الكل اس 2. شنو بقى لينا؟ بقى لينا هاد الشيء. هاد 7 على 2 الكل اس 2 هي نورمالومون هاد ناقص 7 على 2 7 على 2 كل أس 7 أس هي 49 وجوج أس 2 هي 4. عندنا ناقص ما تنساوش ناقص زائد 12. دابا غادي نديرو توحيد المقام. هي ناقص 49 زائد 12 في 4 هي 48 على ماذا؟ على 4. شحال كتعطينا؟ ناقص 49 زائد 48 هي ناقص 1. إذا ناقص 1 على 4. إذا هذه كاملة هذه هي ناقص 1 على 4 غتعطينا صفر.
جيد. واش سالينا؟ لا مازال، حيت 1 على 4 نقدروا نكتبوه على شكل أوكاري. راه هاد 1 هي 1 أس 2 وهاد 4 هي 2 أس 2، إذا هي 1 على 2 الكل أس 2. لاحظوا جيد. دابا عاوتاني غادي نستعملوا المتطابقة العامة الثالثة باش نعملوا عاوتاني ها أ أس 2 ها بي أس 2. شنو هو؟ إكس ناقص 7 على 2 و بي هو 1 على 2. إذا غادي نديرو إكس ناقص 7 على 2، راه المتطابقة العامة تساوي أ زائد بي عامل ل أ ناقص بي. إذا إكس ناقص 7 على 2 اللي هو أ، إذا بي هو 1 على 2، غادي نديرو زائد 1 على 2. عاوتاني نحلو الأقواس، غنديرو أ ديالنا هو إكس ناقص 7 على 2، دابا غنديرو ناقص أ ناقص بي، إذا و بي شنو هو 1 على 2 كتساوي الصفر. فوالا. ودابا اش غادي نديرو؟ ساهلة، غنبسطو إكس ناقص 7 على 2 ناقص 7 على 2 زائد 1 على 2 عندنا نفس المقام هو 2. إذا ناقص 7 زائد 1 شحال كتعطينا؟ ناقص 6. ناقص 6 على 2 هي ناقص 3. إذا إكس ناقص 3 عامل لماذا؟ إكس ناقص 7 على 2 ناقص 1 على 2 ناقص 7 على 2 ناقص 1 على 2 هي ناقص 7 ناقص 1 اللي هي ناقص 8 على 2. إذا هي ناقص 8 على 2 هي ناقص 4. إذا فوالا. هذه المعنى ديالها إما إكس ناقص 3 تساوي الصفر، إما هذا يساوي الصفر، أو هذا يساوي الصفر، أو إكس ناقص 4 تساوي الصفر. هاد إكس ناقص 4 تساوي الصفر المعنى ديالها إكس يساوي، غادي نردو ناقص 4 للطرف الأيمن، غنبدلو الإشارة، إذا تساوي 4. إكس تساوي 4 أو إكس تساوي ماذا؟ تساوي 3. وفي التالي غادي نقولوا للمعادلة حلين هما شنو هما؟ 3 و4. دابا نديرو الطريقة الثانية باش نعملو إكس أس 2 ناقص 7 إكس زائد 12. شنو هو التعميل؟ التعميل هو تحويل مجموع أو فرق إلى جداء. هذا مجموع، إذا غنحولو لجداء. شنو هو جداء؟ عملية الضرب. إذا أقواس في أقواس. إذا غادي نحلو الأقواس بهذه الطريقة. هذا هو الجداء. حنا نديرو تساوي صفر. لاحظوا جيدا، عندنا إكس أس 2 أعلى درجة، عندنا الأس 2. إكس أس 2 شنو هي؟ هي إكس مضروب في إكس. غادي نجيو نكتبو إكس في الأقواس الأولى ونديرو إكس في الأقواس الثانية. علاش درنا إكس في الأقواس الأولى ودرنا إكس في الأقواس الثانية؟ لأن إلا نشرنا إكس في إكس غتعطي لينا إكس أس 2. مزيان. ودابا لاحظوا غادي نجيو نشوفو العدد اللي بوحديتو زائد 12، العدد المعلوم. شنو غادي نديرو؟ غادي نقلبو على عددين، إلا ضربنا هادوك العددين غيعطيونا 12. بمعنى جوج ديال الأعداد إلا ضربنا العدد الأول في العدد الثاني غيعطي لينا 12. عاوتاني غادي نجيو لإكس، هاد الحد اللي فيه إكس ماشي إكس أس 2، نساو إكس أس 2. الحد اللي فيه إكس عندنا ناقص 7 مرتبط مع إكس، ناقص 7 مضروب في إكس. غادي نشوفو هادوك الأعداد اللي قلنا عدد مضروب في عدد، نقولوا مثلا هذاك العدد هو أ والعدد الثاني هو بي. عددين، واحد العدد مضروب في عدد يساوي 12، والمجموعة ديال العددين أ زائد بي خص يساوي ناقص 7. هذاك العدد اللي مضروب في إكس ناقص 12 ناقص 7. إذا شنو هما العددين إلا ضربناهم في بعضياتهم يعطي لنا 12 وجمعناهم يعطينا ناقص 7. حنا نفترضوا مثلا نقولوا 12 شنو هي؟ إلا قسمنا على جوج كتعطينا 6، هي 6 في 2. ممكن يساوي 6 و بي يساوي 2، ولكن إلا جمعنا 6 زائد 2 ما غاديش تعطي لنا ناقص 7. لا، إذا لا. 12 قابل قسمة على 3، 12 على 3 غتعطينا 4. إذا 4 في 3، 4 في 3 جيد غتعطي لنا 12، ولكن 4 زائد 3 غتعطي لنا 7 وما غادي تعطي لنا ناقص 7. شنو هما العددين إلا جمعناهما تعطينا ناقص 7؟ راه هي ناقص 4 ناقص 3 بكل بساطة. إذا ناقص 4 ناقص 3 هما العددين أ و بي. إذا العددين إلا عددين ضربناهم بعضياتهم يعطيونا 12 والمجموع ديالهما يعطينا ناقص 7 هما ناقص 3 وناقص 4. هكذا يعني إكس ناقص 3 عامل إكس ناقص 4 تساوي الصفر. إلا جينا نشرنا هاد الجودة غيعطينا إكس أس 2 ناقص إكس في 4 هي 4 إكس ناقص 3 إكس زائد ناقص 3 في ناقص 4 هي 12 تساوي الصفر.
بمعنى راه بحال بسطنا هاد ناقص 7 اكس رديناها على شكل ناقص 4 اكس ناقص 3 اكس باش نبينوا العامل المشترك اللي هو اما اكس ناقص 4 او اكس ناقص 3. الا عملنا هادو غنبينوا اكس ناقص 4 اكس عامل لاكس ناقص 4 وعاوتاني هنا غنعملوا بناقص 3 عاوتاني غتعطينا اكس ناقص 4 لان 3 في اكس يعني 3 اكس ناقص 3 اكس ناقص 3 في ناقص 4 تعطينا زي 12. عاوتاني بطريقه اخرى الا بغينا نستعملوا هادو اكس اس 2 وناقص 3 اكس غادي نعملوا باكس غادي تقول لنا عندنا اكس عامل اكس ناقص 3 وغتبقى لنا هاد ناقص 4 اكس مع 12 غنعملوا عاوتاني بناقص 4 عامل لاكس ناقص 3. لاحظوا جيدا راه هاد التعميلين بجوج راهم خدامين. من الى عملنا هنايا عندنا العامل المشترك هو اكس ناقص 4 عامل لاكس ناقص 3 وهنا غادي نعملوه بالعامل المشترك هو اكس ناقص 3 راه كيف كنوصلوا لنفس النتيجه العامل لاكس ناقص 4 اكس ناقص 4 عامل لاكس ناقص 3 راه هي اكس ناقص 3 عامل لاكس ناقص 4. اذا حنايا ولكن مثلا في الثالثه اعدادي حنا ما غاديش نمشيو نكتبوا الاستاذ ديريكت ونقولوا له اكس اس ناقص 7 اكس زائد 12 تساوي 0 هي اكس ناقص 3 عامل لاكس ناقص 4 تساوي 0 ديريكتومون. لا حنا عملنا بطريقه اخرى في الوسخ طلعنا بان هاد ناقص 7 اكس هي ناقص 4 اكس ناقص 3 اكس. اذا نخدموا بهذه الطريقه غنديروا هكذا غنجيو نجاوبوا نديروا اكس اس 2 ناقص 4 اكس ناقص 3 اكس زائد 12 تساوي 0. ودابا نعملوا هادو نعملوا باكس. اذا اكس عامل لاكس ناقص 4 ناقص 3 عامل لاكس ناقص 4. اذا دابا بينا العامل المشترك اللي هو اكس ناقص 4 دابا نعملوا. اذا اكس ناقص 4 عامل لاكس ناقص 3 كتساوي 0. ودابا وصلنا للمعادله ديال الجداء المنعدم. اذا هذه المعنى ديالها اكس ناقص 4 تساوي 0 او اكس ناقص 3 تساوي 0. اكس ناقص 3 تساوي 0 المعنى ديالها اكس تساوي 3 كنحولوا ناقص 3 للطرف الايمن كتولي 3. اكس ناقص 4 تساوي 0 المعنى ديالها اكس تساوي 4. وفي التالي كنقولوا للمعادله حلين هما 3 و4. ليكواسيون ادمي دو سوليسيون 3 و 4. سالينا هاد التمرين. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.